بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. خوشكو برات خوش تبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الهرجة كين لبن بخوشين قال هوا وديوانه هوا برنامج هلويست أفريقيا خد حسكة السر دولة من دكية ودولة من همي قبل محتاجن إيك بيروابينيت إيك هاريوانا بكتن خدينا كتن نش ایمان دارا بیتن آن ایمانا وینا بهز بیتن آن خودی نکرد نه خودان اصل بیتن خودان اصل و ایمان دار و یک هاریوی بکتن چون که کواشه بیتن چون که هاریوی بکتن نه هری ترداب شید و الا مال فتنه که و بلا کمازنه و مصیبت کمازنه و پیغمبری علیه الصلاة والسلام یگوتی فتنه امتا من دت مال را بیتن چه خودی ما پارزیتن هلوست أفريقيا سر دولة من دكيت وقت موسى عليه السلام ده ويكش بجنزيكت موسى إن قارون كان من قوم موسى يعني شنزيكت موسى عليه السلام شكر رب العالمين أبي خو كروي بشت نوحية نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح كر نوحية بس بشت إن ليس من أهلك نش أهلته بس هكا النزيكي موسى عليه السلام نبيتن علماء مفسره يقولي النزيكي ويا وش قومي ويا يعني بني إسرائيل يا بس دولة مندو زنجينة وهم خذ تعالى بحسي أوديتوكي وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة يعني تتصوري بك كليل أكيد ويختينا وكي كليل ذبقى وينا بس أصبح دك علماء بيجنش ده حتى بس ظلامة يا تو مجموعة ظلامة همين نشين باري كليلة بيبل كرن نايت خزينتوي كليلة خزينتوي بتنه للتنوء يعني بزحمتها بوانا عصبة وللقوة ويتخدان عضلات ويبهز وظلامت بارت القرن ويشولت كانوا بقوة بن أو نتشيان بارت كليلة يوبر قرن چند يزنجينا وچند يدولة من دو وأول جار يوصانبو بس دا سبيكر كتناويد بيجتن دا سبيكر ترسيا واحتكار كر واحتكار جيش كبائر يا وش قلنا ما ظننا وسلمان نابيتن احتكار كت احتكار شيا ترى بتشتيل خزن كي وحتى جران بيت شنيكا بداية خلق فقير وجار وشنيل سر جران كي تايبات موضوعات ارزاقي ويتكو ضرورات جياننا او تشتكو مروف بي وانا نشد بجيتن اذا قلق يا خطره اذا دا سبيكر كتناوي اجفي دا سبيكر وهدي اف ماله هنا تاثير ليكر حتى يحدي كو مغرور بو وتكبر جي پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیش ذره تکبره بس که مروف بحشت محروم بیتن ایک ذره تکبره مروف بحشت محروم بیتن اذ قال له قومه لا تفرح ان الله لا يحب الفرحين ابتها وقت ديتي قومي مروف توی کسکارتی برا خود داه اونا او قارونه هي قلت از ده خیره في مالی کم خونیزی مساعد کر از ده خدمت مروفت خو کم ملت خو کم ده ملت خو پیاوا کم برای خدا یه فرحك وغرورك وتكبرك يالدف تشبوي قومي ويدبشت إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين أبد غرور بوشد بيت وأبد عجب قريت وأبد تكبرت كان سبحان الله قال جالس سري مروفت فقير يتهجرت ملت تخو هكا والله إيك ثقة بوم بحسي كيد كده بخو مازن كان قالك قلت لدف مازنكي قالك مجامله وملاقيش بكرن وبس أبي مازني قلت وصل بيش شافت من سبحان الله سنت خار قلت باش ببر قلت خو من في طريقة تجي ببينم يعني قال جارش لا يدي فتناش كاندن أبا وقت خو مازنت كت أف مازناتيف تكبره پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيشت أبي خو بخده تواضع بكتن إلا ده خدي بلند كتن أن تواضع لله ما تواضع أحد لله إلا رفعه إلا خدي ديوي برزو بلند كت أبي متواضع بيت أبي شخوش كستي بيتن بو خلككي نه تايبت أبي خدان مال أبي خدان بلا أبي مثلا ربريك دستيدا أبا وقت تكبر حاجة نكت شنكي أبا خديه
وهفركير قال خدي بكتن مصيري جهنم والعياذ بالله. قالك يا خطرة شكيتش حقيقة منعت كتك قلت يا رسول الله ما تكبر جلكي رايا وحاشا بلا في رايا كمرف يتازا وجوام كتك قلت هنا خير قلت تكبر تو حقيقة قبلناكي تكبر تبجاوي كين برخب داخلك أفرد معناها پیغمبر داني عليه الصلاة والسلام إذ قال له قوم لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. يا قارون تبحسي صدقاتك تبحسي خيراتك تبحسي آخرتك تفايدش موسى عليه السلام وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. وخو خيري بيبكي وآخرت أخوه هر تشتكي تبكي بلاش ناشد ما عندكم ينفد وما عند الله باق أو الدف هوا أو تشيتن. كي قلت عائشة پیغمبر عليه الصلاة والسلام وقت قلت بازاكي توزيعت كده قلت چما يا قلت بس چنگ ما يا رسول الله زاني پیغمبر حش چنگيت كده عليه الصلاة والسلام قلت بس اف چنگ ملي ماي قلت همي چو قلت همي ماي بس أبا چو قلت همي ماي ما عندكم ينفد وما عند أفيد دف هوا دي تخارن ودي تشيت ودي بي بس أبي تكريا خير خر الدف خدي ماي رب العالمين دي جزاتا ددتا وأحسن كما أحسن الله إليك تجي تشاكيبك وقومي شيارت كتن وقت بري خدني دسبيكا غروروية تكبروية كتنادوي اف عجبل دفديد اف مزناتيل دفديد بري خداي مالي تجري تنقلك قلت واحسن كما احسن الله اليك تجي او نعمته خدل قال تكري تجي اوي شاكيه سر خديارك ابو خلكي وعالمك بيدفي عالمك محتاج خلق محتاجته ولا تبغي الفساد في الارض جا حتى نجحت بس فيري بو مروفك بجا فسادي جيت كتن يعني ابا كتناش خري خرابتر يا تشاري نصيحت كان يشيارت كان بري خدتي في جاي مال بيت السبب النجارة فسادي اك بكتن چندا بري مال هبيتن قالك انسان باقش بون خدي نياز بون ويش طب جماعت بون ويش كر بون ديندار بون سبحان الله مال كتدستي خراب بون شون السفرة شون جهة خراب وكفنت خلت يادا وتكل يوان كساكر أبيت عرق بتخون وقمارت كان وهدي الكيميدان قلت ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين خدي حشويك سيناكت أبي فسادت عردي دبلا بركت تو ببي قدوة خراب يفجا بفي مالي تقول نهي ببكي تو حاشا قاعدة ببداني وتو فتنا بشيبه أبا قومي ويشيارت كتناش خري خرابتر قلتي يعني كأنما إنكارت كتن هر وكي خديج بيركر مالي ولا يكر سردبر قال إنما أوتيته على علم عندي أمش بر شارز أيها منه وقالك زنجين وقالك دولة ما تندجرا أفيش بيت كان أمش بر عقل منه أجبر زيلك يا منه أجبر شارز أيها منه وخديج بيت كتن نظاني ترحى كايبتني تمارة كايبتني المشكوي دبيتا فيلم وسينما بس المشكي براستيت آن الدليوي آن الكلية كوي آن برا خدايا دي سحكتشني دي ظانت انكو افا توفيقا خدايا افا او خير خيرات توينا القلد هجارة وقال اتيمة وقال فقيرات كتان افا دعاء دي باب توينا خدي كرم قال كرداية بس مع الأسف ألا في الفتنة سقطوا اتفتنة دا كتن اختبار دا ساقط بون امتحان خدا ناجح نبون ابا مصيبته وقت بيجتن انما اوتيته على علم عندي نبيجتن أبا خد تعالى نعمته ويا أبا فضلي ويا أبا كرمه ويا أبا توفيقه خد تعالى دائما هيك رب العالمين إيش ما بسطينتن خلاص كس نشت اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت يا ربي كس نشت منعكتن أو تشتيت الدي وكس نشت بدت أو تشتيت بر أو تمنعكر أو تراوسطا أختي قلتي إنما أوتيته قومي قلت أولم يعلم رب العالمين أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ما أو نظرت يشوي بهستر خديت بري يش بتر شوي كونكري يلا جرى طاغوت ظالم بخنا كان عبرت بري خدنا يدبري خد شيء هيلو هيلمان شيء سلطنات شيء هزو شيان وقوات شنت مال ظلم بيكر كفر بيكر خديش بيركر حق فقير جار خار بري خدي رب العالمين اللي قلبي او نعمته او جستاندن نبس ابا بري خدي ديجا كتت يا شخري خراب ترتا اخر كتن قارون كتيتي دا بري خدي تيجا اف مالا از دي چا حفاظ سركم مال مزيده بو زور بو
مال زيده هم يقولنا خير هكتو خير بينكي هكتو نظن دشوا البرامبر أفي مالي سردريه كي إجبر هندي برا خدته أفا كتشوا دي حفاظ السر مالي خكتن حفاظ السر أفي مالي ديد كو أسراب من التحالف هكي بخل قال فرعوني بكم قال فرعون يمكن لو ما قالك هذا ده خدي بحسي يكري ولقد ارسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين الى فرعون وهامان وقارون في ده قال هاماني وزير فرعوني وده قال فرعوني حتى يقولي فقالوا ساحر كذاب هذا خدي بسر ازماني وانا يينا بيجتن يعني اتهامه بجا پیغمبر خدي كر وتحالف قال فرعوني كر ان قارون كان من قوم موسى قال بني اسرائيل ابو بس بيجتن فقالوا ساحر كذاب بحثي كي بحثي موسى عليه السلام تو جا اتهام پیغمبرت خودی جيب كي عرض كده قرآن النبي إنا بري فرعوني وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين أبا رب العالمين فكلا أخذنا بذنبه رب العالمين هريك سزاك دوانا هريك عقوبك دوانا فمنهم فكلا أخذنا به فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم ما خسفنا به الأرض وإكشوانا قارون وخدئها أفس زادة وقت جهشت يبي درجة غروري وتحالف قال فرعوني كريو قلت فرعوني هكذا تدفيتن أس فايدش مالي مبكي وهاربكي أس شم أفي مالي بمزخم بو أتباعتوي يديف مسايكتين سردبان باريخوها كتركب دائما أس بشكي خو عرض كم وقوة أخو عضلات أخو وزينة أخو نشاء أبي قومي فخرج على قومه في زينته ناف بني إسرائيل يرد قوم مسيدة أف هيلو هيلمانا أف همي زينته أف مالا همي فرعون يجرق صدى ده سردبة فقير جرى بندا باريكا بندا باريا بندا ناني فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم قال لك عالم سردات شيء قالك كرت بابا كيف فقير دلدي بابا تخطيشينن وقت بينن او مثلا ايك اديتر حواله وانا بابي دوله من دو زنكين موبايلك لا وكريو فار لا بريكا ويدو كره فلان كاسي هند بابي دته هند تشتهي هند دلي باب خوتيشين دلي باب خنيشين بابا تاخذ تعالى استاركري تو استاركري ايش او درد ومصيبه حالي وهند راضي بحال باب اخو راضي بحال مال اخو هر كچ قال ديك اخو هر جنكك قال ظلام خو وقت قدر ظلامتنا نلوي استيانا دلوي نيشينا هاري بي خدي تعالى ده هاري تكتن ابيت هني سردا برنجلك شوام عندك قوم قارون موسى قلت يا ليت لنا جابت وابون شوني نا قران بيشتما ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم زرة الحياه الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وابقى شافت الخلق دي ترنبي أبيت فدنتشن أبي مالك زيدتش مالته هاي أنج ظلامته هاي تو برا خب دي أبائها قرآن وصف دوانات كتن قالك أقول خزي ماجي هبا اشتبي وأبا كان شانسك مازنه هاي وأبا كان حظك مازنه هاي بس يدخدان علم يدخدان إيمان خدي بحسي وانات كتن وقال الذين أوتوا العلم ويلكم أبيت علم شبيغنبرا ورقرتي أبي أو علم خدي تعالى فريكري عردي أبي أو علم ورقرتي تزانيتن مال كنجي نعمته ظالتا كنجي بلا مصيبته نعمته وقتها نزكي خديت كت وقتها مزقفتا بيتشتكي وقتها بيبتشي عمره وحجه وقتها هاري كنا فقير وهجار واتيما بكي نساخه بكي وقتها هاري كنا مروف كسكارة خوبكي وقتها خيرجي مالي بيني عائلته خيرجي بينيتن سمعت بها تشكر بيتن قدروا بس كيف مالا بسبب بلاء فتنه ونخوشيه وعجبه وكي قاروني مصيبته هكذا نزكي خدينا كري مصيبتها في ماله أبي ناي بيجت أسحم دا خديت كم شبيت أجدا سردشم قال الذين أوتوا العلم وقال الذين أوتوا العلم أفعل ما ورقرتي وزاني قلت ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلاقاها إلا الصابرون شاركرن أبي الديتر شاركرن أبي الديتر قلت أتدرون من المفلس پیغمبر عليه الصلاة والسلام نصيحة صحابات كرن همي قاوا دانا إنسانة ما ديبن هنزان كيش كمفلس قلت ايه بارا نبن يا رسول الله ايه دينار ودرهم نبن قلت نا قلت رجع قيامته مفلس انسان نويشكارا روجي جرا ايه صدقات كانت سبحان الله شو روجي جرا ونويشكارو ايه مفلسة قلت هندي هند حق خلقي يسر هندي هند حق عالمي يسر هندي هند بحث خلقي كرين هندي هند قلنا كرين حق خلقي يسر ليش خيرتي خرر كان هيش حق خلقي ماي قلنا هيتي خلقي ماي
دان نسر قلنا هيتوي ودل جهنم يدان أبا مفلسة موضوع نما مفلسة أبا بارنا بن پیغمبر عليه الصلاة والسلام وصاني شوان دا وأذا قرآن بن بجتن فخسفنا به وبداره الأرض وقت أفقنا قلت إنما وتيت علم رب العالمين بجت فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه وما من دون الله وما كان من المنتصرين كسنبو بقرتال كتن ونشوان كسويت هاتنا قرتال كرن وابد هني ديتن ابد مدحت كرن وابد مغرور بوين بي وابد قلي زواهات يخاربوا يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر وهي هروكي هما أفا هميش دف خديه لولا أن من الله علينا لخسف بنا هكي خدمنا بارز بين أف كلام القلب نكر بف منتا دام مجد قليبة أف زلزالة جارك القاروني دا أو قصر خوبة بخاني خوبة اتعردي دا شو خاري وقت إنسان دجي پیغمبركش پیغمبر خدا براوسيت لخسف بنا وكأنه لا يفلح الكافرون هروكي أفا إفلح بوانينا وديما هيك قصة تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين أفا أخرتا أفا بحشتا بوكسا أفا الدفنخو سرفقي رجال بلنكن أفا التكبر وغرور نقريتان وعاقبات ديما هيك بومرو بالتقوى عمر يكون عبد العزيز شكي حاكم بو سلطان بو عادل بو أفاتا قال حاجة كيف قالت قوت وسبحان الله بيجي نخت أفاتا قوتي بو ختاموي وتلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين وروح سأتشوف عمر يكون عبد العزيز خدي جرازي بيتن فايداش في آتكر فايداش في قصتكر دعاش خديت كين هر دولة من دك شكرا خدي بكتن اختي خدي كرم قال كري وبنعمتي بخبيلي نكدتا مال خو بجا شيء قماري بيفكات نا حرامي بيفكات نا قنيه بيفكات نبي أمريكا خدي تعالى بيفكات نا مغرور ببيتن برز زكاة جبين تدري مال خدي جبين تدري حق فقيرة دا خدي تعالى بوي بيليتن ودبدتي هيك خدينا كات خريدي دتا دردا ومصيبته وإيشا ونساقيا خدي مهم يا فارز الشمي مصيبته شمي سزايا وما البحش تاخو بك بكم كات آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته